السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قناة عمل ايه دايما ام كريم. وقبل ما ابدا الفيديو اضغط اشتراك وفعل الجرس واضغط على كلمة الكل عشان يوصل لكم مني ايه كل حاجة بنزلها كده على القناة. تعالوا النهارده كده هنزين مع بعض التورتتين الحلوين اللي انتوا شايفينهم دول. طبعا التورتتين دول انا كنت عامله فيديو كامل بايه بطريقه الايه بالمقادير بتاعه الايه التورتتين، فقلت بقى ايه نعمل فيديو كده بطريقه ايه التزيين بتاعتهم. خلاص، ده معايا التورتتين دول. كل تورتايه واخده 350 جرام دي اسبونج على 4 بيضات على نص كوبايه ايه من الميه، نص مج كده من الميه. خلاص، يبقى كل تورتايه من دول واخده 350 جرام دقيق، 4 بيضات، نص مج من الميه. خلاص، مج الشاي اللي ايه عندنا في كل بيت. طبعا ده المقاس ده في الصينيه المستطيله بتاعه طقم الصواني اللي عندنا في كل بيت، الصينيه الصغيره اصغر مقاس كده في طقم الصواني. خلاص، زي ما انتوا شايفين حجمها حلو جدا، يعني هي مش صغيره وارتفاعها كان جميل جدا. طبعا ده التورتتين دول طبعا بعد ما يبردوا على الاخر لازم ايه نزينهم. مش اول ما يطلعوا من الفرن لازم تزين، لا، لازم تخلي التورتيه تبرد على الاخر وايه عشان تعرفي تقطعيها وتعرفي تزينيها. خلاص، طبعا جينا كده ايه شلت وش التورتيه زي ما انتوا شايفين عشان ده ملوش اي لازمه وبيلم كده زفرة البيت كده في التورتيه. خلاص، او زي ما انتوا شايفين كده بسكينه كده، وهنشيل ايه وش التورتيه يعني. خلاص، وكده برضو هنشيل الورقه كده اللي في قعرها. طبعا عندك ورق زبده وورقه كراسه نظيفه براحتك خالص، يعني اهم حاجه تفرشي في قعر الصينيه ورقه زبده او ورقه كراسه اللي عندك. خلاص. وتعالوا كده ايه هنقطع التورتايه 3 طبقات. لو عندك المنشار يبقى احسن، كمان هيطلع لك الطبقات متساويه. لو عندك السكينه زي انا، سكينه التورته، هتبقى حلو برضو، بس يعني ايه مش هيطلع متساوي زي ايه قطع المنشار يعني. خلاص، او كده هقطع التورتتين زي ما انتوا شايفين كده، ونرجع كده نشوفهم بعد ما نقطعهم نزينهم مع بعض يعني. تعالوا كده بصوا، قطعت كده ايه التورتتين، كل تورتايه 3 طبقات. معايا الكريمه. طبعا الكريمه دي هتجيبي نوعيه الكريمه الحلوه، نوعيه الكريمه الغاليه يعني. طبعا التورتتين دول اخدوا معايا كوبايه ونص من الكريمه اللي الغاليه يعني نوعيتها حلوه يعني. كوباية ونص من الكريمة على ايه 3 كوبايات من المية او 3 كوبايات ونص من المية، مية ساقعة متلجة. انا عامة بعمل الكريمة بعملها بالمية بتبقى حلوة وجميلة جدا، مش بعملها باللبن. لو انت عندك لبن بودرة حطي عادي على المية، عادي ما عندكيش استكفي بالمية عادي، هتبقى حلو. كمان انا بستعمل ايه الكريمة بالمية عادي، يعني بعملها بالمية عادي خالص، مية بس تكون مية ساقعة يعني. حطيت كده ايه اول طبقة من التورته وايه، ومعايا شربات خفيف. شربات الخفيف ده انا بعمله ايه كل ما ايه بعمل تورته بعمل ايه الشربات الخفيف. على قد التورتايه يعني، او تورتتين براحتك انت يعني، على قد ايه التورته اللي انت هتعمليها. انا عامله نص كوبايه من السكر على نص كوبايه ميه، دقيقه واحده على النار كده. على ايه ما تحطيش ليمون في الشربات يعني، ما تحطيش ايه ليمون في الشربات. عشان ايه ممكن تورتايه تقعد عندك حبه كده في التلاجة هتلاقيها حمضت معاكي، لا ما تحطيش ليمون في الشربات بتاعت الايه بتاعت التورته. استكفي بس بحبه من الفانيليا على الشربات وخلاص على كده. حطيت كده ايه في كل طبقه من التورته حطيت طبقه من الكريمه، وايه بسقي بالشربات برضو شربات الخفيف، بسقي بيها ايه التورتايه عشان تبقى طريه. هي عامه انا بعمل التورته بتبقى هشة جدا ومش محتاجة كمان احط لها شربات كمان، بس انا بقى ايه بعزز كده طعمها، بيبقى طعمها حلو كده وطرية معايا يعني. طبعا ايه حطيت كده ال3 طبقات في كل طبقة كده، طبقة تورتة طبقة كريمة، وكل ما احط طبقة تورتة اسقيها بالشربات الخفيف. وحطيت كده هجلسها كلها كده بالكريمة برضو زي ما انتوا شايفين كده. والله طريقة سهلة، وده يعني اي ست بيت دي تزيين تورتايه يعني ايه بسيطة جدا ومفيهاش اي حاجة يعني. آه، وسهلة جدا يعني. جبت الاسكرافر المشرشر ده
وهاساوي كده إيه الجوانب بتاعة التورتاية، يعني كل ما تلاقي التورتاية ظاهرة معاكِ حطي كده كريمة وساوي بالسكرافر، وبرده من فوق كده هتجيبي السكرافر الإيه العادي هتساوي بيه عندِك ما عندكيش السكرافر هاتي مسطرة تكون نضيفة اغسليها كويس وخليها للحاجات دي يعني زي ما انتوا شايفين، يعني أنا عندي المسطرة دي مخليها للطرط والحاجات دي برضو جنب السكرافر برضو هساويها كويس جدا عشان ايه تبقى حلوة كده شكلها حلو كده معايا. وكده خلاص بصوا زي ما انا عملت الاولانية عملت في التانية خلاص. بس دي عملت تورتايه بالسكرافر المشرشر اللي السنون الضيقة، وعملت واحدة بالسكرافر اللي سنونه واسعة يعني خلاص. هجيب السكينة كده وهقسم التورتايه نصين كده عشان امشي على الايه على الخط اللي انا عملته كده بالسكينة عشان ايه التورتايه تبقى متساوية معايا او الشكل يبقى متساوي معايا نصين يعني خلاص. وهبتدي هي تزيينها بسيط جدا. هعمل كده بالروزيتات دي يعني الروزيتا دي جميلة جدا شكلها حلو قوي قوي. وهعمل كده يعني ايه هاملة النص بتاع التورتايه كده بالروزيتات الحلوة اللي انتوا شايفينها دي خلاص اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. يعني سهلة جدا جدا ما فيهاش اي حاجة ولا يعني سهلة جدا. هجيب كده معايا البسكوت اللوتس دوت، يعني هو شبيه البسكوت اللوتس بس هو مش هو يعني بس ليه الطعم كده طعمه يعني بس طعمه حلو جدا جدا. وهجيب المبشرة الصغيرة وهبشر كده ايه بسكوتاية كده على الايه الروزيتات اللي احنا عاملينها كده هتدينا شكل حلو وهتدينا طعم حلو كمان ايه في التورتايه. هجيب كده معايا كان عندي كده حبة من الصوص الكراميل هكتب كده بيها الاسم يعني اللي انا كتبته على التورتايه اهو زي ما انتوا شايفين. وهجيب كده حبة من البسكوت برضو احطه كده في الايه في نص الايه التورتايه في نص الروزيتات اللي احنا ايه عملناه. ومعايا كده الفورماسيل ده الرفيع المدور ده شكله حلو جدا بيبقى شكله حلو جدا كده يعني في التورته بيبقى جميل جدا فيه الوان كتير ومدور كده وحلو يعني. حطيته كده ايه في التورتايه في الجنب اللي ايه ما فيهوش اي حاجه. طبعا انا مش حاطه اي صوصات خالص في التورتايه يعني غير الايه صوص الكراميل اللي انا كتبت بيها الاسم وخلاص على كده. يعني انا مش حاطه لا صوص فراوله ولا صوص مانجا ولا اي حاجه خلاص. وهبتدي بقى ايه احزم التورتايه زي ما انتوا شايفين من تحت. وحطيت كده ايه حبيتين كده من الكريسبي الاحمر ولقيت فايضين معايا كده حبه من صوص الكراميل هجيب بقى ايه هوزع كده على البسكوت من فوق. وده كان شكلها اول تورتايه عملناها شكلها رقيق جدا وحلوه جدا بصراحه. تعالوا بقى ايه نيجي للتورتايه التانية. هعمل كده الوردات او الروزيتات الكبيره اللي انتوا شايفينها دي على شكل ورده كده وهبتدي بقى ايه اقفل التورتايه كده زي ما انتوا شايفين هي بسيطه جدا ورقيقه جدا جدا ما فيهاش اي حاجه. يعني ايه كلها تورته يعني كلها كريمه قصدي كلها كريمه بيضه ما فيهاش اي حاجه واحط حبه صوص فراوله كده في النص وخلاص على كده. كانت بصراحه كانت حلوه ورقيقه جدا جدا وسهله يعني ما فيهاش اي حاجه وتزيين بسيط جدا للمبتدئين في ايه في ان انت تزيني تورته يعني. وهبتدي بقى ايه احزم التورتيه برضو من تحت وهاجي كده يعني ايه كانوا فايضين معايا حبه كريمه قلت ارميهم لا طبعا. قلت بقى ايه نقفل كده حوالين ايه الوردات اللي احنا عاملينها. وهنعمل بقى ايه روزيتات كده صغيره كده حوالين الوردات بقى عشان ايه حرام الكريمه اللي فايضه معانا يعني. خلاص اهو كده زي ما انتوا شايفين. وهجيب بقى ايه صوص الفراولة هحطه في النص في نص التورتاية وخلاص على كده. بصوا زي ما انتوا شايفين طبعا هي شكلها حلو جدا. التورتاية بيضة يعني الكريمة بيضة ما فيهاش اي حاجة وفي النص كده صوص فراولة كان شكلها جميل جدا. والله العظيم كان شكلها حلو جدا جدا يعني جميلة جدا جدا وسهلة وأي واحدة مبتدئة كده في تزيين تورتة سهلة عليها وبسهولة هتزين أي تورتاية يعني كانت جميلة بصراحة يعني. هجيب كده أنا كده خلصتها وهجيب معايا كده حبة من الكريز وأحط في كل جنب كده كريزاية عشان برضو تدينا شكل حلو
وتكسر اللون شوية، يعني اللون الأبيض كده بُصّوا، يعني في النُص أحمر والكريز بصراحة كان مدّيها شكل حلو جدًا، جدًا. هاجيب كده إيه، حبّايتين كده من الشوكولاتة يعني وأحطّهم كده في النُص برضه، يعني نكسر اللون شوية كده. هو طبعًا ما فيهاش أي حاجة شوكولاتة، بس أنا بقى إيه، حطّيتهم كده يعني إيه، عادي يعني مش مشكلة. وكده خلاص الفيديو بتاعنا خلص، أتمنى يكون عجبكم، وده تزييني في التورتتين الحلوين دول. كانوا جمال جدًا، وأي واحدة مبتدئة يعني هتعرف تزين تورتاية سهلة جدًا، جدًا، وما فيهاش أي حاجة، يعني بصراحة كانت جميلة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، لو عجبكم لايك للتورتتين الحلوين دول، وشير للقناة لعمل إيديا مع أم كريم. باحبكم في الله، وما تنسيش اللايك من إيدك الجميلة لأم كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.